السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں ہم سورہ آل عمران کا رکوع نمبر 18 یعنی چوتھے سپارے کا رکوع نمبر 9 تجوید کے ساتھ پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذی نستجابوا الذین استجابوا للہ، یہاں پہ اللہ کا لام باریک پڑھنا ہے، للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین احسنوا منہم، نون کو صرف ظاہر کرنا ہے، واتقوا اجر، تنوین کو صرف ظاہر کرنا ہے، لمبا نہیں کرنا، اجر عظیم۔ الذین قال لهم الناس ان الناس قد، دال کو قلقلہ کرنا ہے، قد جمعوا لکم فاخشوہم فزادہم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ، اللہ کا لام موٹا پڑھنا ہے، ونعم الوکیل، نہیں پڑھنا، نون زیر عین، ونعم الوکیل۔ فانقلبوا بنعمۃ من اللہ وفضل لم یمسسہم سوء واتبعوا رضوان اللہ، را کو باریک پڑھیں گے، ضاد کو موٹا، رضوان اللہ، واللہ ذو فضل عظیم۔ انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین ولا يحزنك الذين يسارعون، را کو باریک پڑھیں گے، فی الکفر انہم لن يضروا اللہ شیئا یرید اللہ الا يجعل لهم حظا فی الآخرۃ ولہم عذاب عظیم۔ ان الذین اشتروا، تا کو باریک پڑھنا ہے، را کو موٹا پڑھنا ہے، ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضروا اللہ شیئا ولہم عذاب علیم۔ ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين۔ ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله جیم کو قلقلہ کرنا ہے، یجتبی من رسلہ
من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة وللہ میراث السماوات والارض واللہ بما تعملون خبیر. یہاں پہ را کو باریک پڑھیں گے وقف کرتے ہوئے. پھر سے دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.